سمحت للطائرات الجزائرية كانت ساعدت في الوصول إلى هذه المناطق النائية. مش لو تركت لأهلنا في الجزائر كان عندهم فرق مختصة في هذه المسائل، ربما كان وجدوا طرق أخرى للوصول. يا سيدي مدوا اليد العون لكم. شوف عباد الله، شوف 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 البواطه كي ولات. ها شوف. نعطيكم مازال دخلنا. واش هذا بقى فيه ما يتكال؟ هذا ما بقى فيه ما يتكال. ها انتم عباد الله. راه طاح من السماء. هذه لايحه لكوبتير من السماء، ها انتم كتشوف. الكلاب اللي حسبي الله ونعم الوكيل. Mais c'est vrai اخويا، الكلب هو اللي كيلوحوا ليه من السماء، اما الناس اللي متخلقه ما تقدرش دير بحال هكا. يعني هذا الشيء ولا مستهدف هذا الشيء. انا كاين الخبز، انا كاين الخبز. ما قدر يعاوني. شنو هادشي؟ سردين. باقي سردين وشوية الخبز. ها هو الخبز، ها كاين تا هو، ها الخبز. هذا هو الخبز اللي لاحوا معاه. هذا هو الخبز اللي لاحو، كرواسون، ما شنو هادشي. والله العظيم الا كنورك عليه بيدي ما كيبغيش يدخل. شوفوا عباد هذا الله. غادي يتكال هذا. والله يجازيكم الخوت لا. كارم هذا بعدا، هذا راه كارم، هذا خاص يديروا في الماء بعدا هو الاول يرقدوا. شي سيمانه عاد جابو. شوفوا عباد الله الخبز اللي يحلوا جايبين واحد بوكاديوس خنز. والله الا خاصنا نشموا فيها صاحبي. طبعا.